انت في حد جاي لك يا ناجي بيه؟ لا، ده ناس جايين لي كده عشان موضوع يعني. اسرائيليين ولا ايه؟ امال الليبيين؟ انت ناس اللي احنا في تل ابيب. انت بتسمح لهم يخشوا بيتك كمان؟ الموضوع ده ما تحسبش على الباب هنا. روح نام وبكره الصبح هنكمل الموضوع ده. شالوم. سلام مسيو ناجي. سلام. ما كلمتونيش ليه قبل ما تيجوا؟ ادينا لك رنه يا ناجي بيه. رنة؟ أعوذ بالله، ما فيش منك فايدة. تعرفوا الراجل ده بيته لما اتحرق ادى المطافي رنة. ردوا عليه قال لهم الحقوني بيتي بيتحرق. رد عليه مدير المطافي قال له انت فتحت عليا ليه؟ اه ايه؟ برضه مش هتلعب معانا يا ناجي بيه؟ لا يا ابن عمي، انا قلبي ضعيف، لو خسرت بوله اروح فيها. يمكن تكسب. لا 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 لا، اكسب مين؟ لا لا لا، انا اتفرج بس، افرح للكسبان وازعل للخسران. ما انت بتاخد على المية 10. شوف السمسار بيقول ايه؟ بصص لي في لقمه العيش، ما انت عايش على كده. وانت بتعتق. يا رافي خسرت برضه ها؟ بقالك مده بتخسر. معلش يا جماعه انا اسف، انا واضح ان انا فقدت تركيزي تماما. مسيو ناجي، الاقي معاك 5000 شيكل سلف. انت عارف انا ما اتاخرش عليك يعني يا رافي، بس كده المبلغ اللي عليك جامد، هتسدده ازاي؟ ما انا هسدد مسيو ناجي، انا فقت وهبتدي اكسب، هسدد. طيب انا هخش اجيب لك الفلوس من جوه، بس اكتب لي شيك. حاضر. ها؟ وخانة التاريخ خليها فاضية، انا حملاها. اوكي. خانة المبلغ اكتبوا 5500. ده باركينج، دي هتبقى فلوس وافة. اوكي مسيو ناجي، اوكي حاضر. Merci beaucoup, monsieur Ney. Merci beaucoup. Merci beaucoup. مين اللي جاي دلوقتي يا مستر ناجي؟ ده يكون جمال بيه، مع العلم هو قايل انه هينام. ده الظابط بتاع الشباك اللي كنت واقف معاه الصبح يا رافي. يوسي كرمي؟ ايه اللي جابه، انت تعرفه؟ ولا عمري كلمته. نعم. أنا الرائد يوسي كرمي من الشباك. خير؟ رافي دافيتوفيتش عندك؟ أيوة عندي. في حاجة؟ تسمح أدخل؟ بصفتك إيه؟ بصفتي صديق مش أكتر. هو رافي قريبي وكنت عايزه في مسألة شخصية. قريبك تكلمه في التليفون، تروحوا له البيت،
انما تطب عليا كده من غير ايحم ولا دستور، لا. انا راجل دبلوماسي، وانا هوصل اللي انت عملته ده لفوق، وهكبر الموضوع ده ومش هسكت عليه. أرجوك اهدأ يا ناجي بيه. أنا مش عايز رافي بس، أنا عايزك أنت كمان. عايزني في إيه إن شاء الله؟ عندي بعض الاستفسارات البسيطة. استفسارات؟ أنا أي استفسارات تتوجه لي يبقى عن طريق الخارجية المصرية، هي بس اللي تخاطبني مش أنتوا. كده برضو الصح والناس؟ مفيش حاجة يا جمال بيه، دي بلاوي بتتحدف علينا. ده جمال عبد الناصر المستشار الإعلامي في السفارة المصرية، هو ده اللي هيفضحكم ويجرسكم في العالم كله. والله يا سيادة السفير بهدلته وصوتي عالي عليه والعمارة كلها صحي، عملت له فضيحة. أنا أصلا عارف العالم دي كويس، ما بقولش إلا بالطريقة دي. ده بعت لنا اعتذار رسمي عن تصرف الضابط ده. قال لي هو ايه اللي كان جابه عندك؟ قال إيه؟ جاي يدور على واحد قريبه. وقريبه ده كان عندك؟ كان عندي هو شوية ناس كده. كانوا بيعملوا ايه في الساعة دي؟ شوف سيادة السفير، أنا ملحق إداري، أخلص حاجات، أعمل تسجيلات لحاجات. لو ما عملتش علاقات واسعة مع العالم اللي هنا الشغل هيقف، مش هنعرف نخلص حاجة. طب بالمناسبة، احتفالات ثورة يوليا كمان كام يوم، وهنعملها زي كل سنة في اوتيل دانيال في هارسيليا. خلي بالك الرئيس بتاعهم ورئيس الوزراء هيحضروا زي كل سنة. اطمن سيادة السفير، أنا مرتب كل حاجة. אני לא מבין איך התחלפת בלי הוראות לבית של האיש הזה בשעה 1 אחרי חצות. אתה גרמת לנו מבוכה גדולה. أدوني، أنا بطوع שנאג'י עטאללה מתכנן למה שהוא חמור. הוא יביא לאסונות רבים. על מה אתה מסתמך מהערכתך? סתם תחושה. סתם תחושה. לפי הדיווחים, יש לאיש יחסים טובים עם כולם, ומקורב מאוד לכולם. מקורב. יותר מדי, אדוני. לא. לא יוסי. זה חשד מיותר. שנאתך למצרים ולמצריים לא תצליחה להוביל אותך בעבודה. יוסי, אנחנו עושים ביטחון, לא פוליטיקה. לא פוליטיקה אנשיה. אל תחזור על מה שעשית. השגרירות המצרית תחגוג במהפכת יולי בשבוע הבא בתל אביב. נשיא המדינה והשרים ישתתפו בחגיגה. ואם המצרים יעלו את מעשיך, מצבנו יהיה קש. תרשה לי, אדוני. למה אנחנו חוגגים את מהפכתם? אנו חוגגים בנאסר שהיה רוצה לזרוק את ישראל והעם שלנו בים? זהו מחיר השלום שמשלמת ישראל. והאם מתייחסים לשגרירנו בקהיר באותה נימה? אתה חוזר לפוליטיקה עוד פעם, יוסי. אנו הסכמנו שלא אכפת לנו. יוסי, אני נבקש שתסיר את נאג'י עטאללה מהתודעה שלך. הפגישה הצתה. اشمعنى شمعون؟ ربنا عرفوه بالعقل. أنا